وإذ قال بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك الملائكة إني جعل في الأرض خليفة قالوا أت- أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن بحمدك ونقصد لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وأعلم أن إلى السماء كلها ثم أرجوهم على الملائكة وقال أنتوني بالسماء والذين كنتم صادقين قالوا سبحانك رب لا علم لنا إلا ما علمني إن أنت العليم الحكيم قال يا آدم انتبههم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال لم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا الملائكة اسجدوا ولا تسجدوا لإبليس فاستكبروا وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك جنات وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربنا هذا شجرنا على جنة فتكون من الظالمين فالظلم والشيطان إنا أخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضهم لبعض عدو لكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قلنا عدو منها جميع فأما يأتيكم مني ومن أتبع ومن تبع هدى فلا خبر ولهم يزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم. हो गया कायदा